السلام عليكم. معلش انا اضطريت هسجل فيديو كمان، مش هينفع ان انا اعمل بث مباشر. اللي حصل لما كنت عامله البث المباشر من شويه، اتعملت عليه روبورتات حقوق ملكيه، مش عارفه ازاي، واتحذف واخدت حظر على الاكونت بتاعي. فانا بعمل الفيديو ده وهنزله على صفحه هشام بقى، واتمنى ان الناس تشاركوا يعني، عشان انا يعني طبعا هو اللي ازعج النظام وعملوا الريبورتات ديت، عشان انا اظهرت كذبهم. انا اظهرت وثائق اللي هتشوفوها تاني دلوقتي في الفيديو بتظهر ان هم كذابين، نظام كذاب. بس خلينا نبتدي من الاول واحده واحده. اولها يعني تسلسل الاحداث، ان انا ابتدت في حمله سفاله بتشكك في نسب سائر ابني، كان بيقودها المقدم او العقيد احمد شعبان، اللي هو مسؤول الملف الاعلامي في مصر، اللي بيبعت بالسامسونج يا جماعه. وصور ابني نزلت على كل المواقع، والباز على البرنامج بتاعه. ابني مين ده يا هشام؟ حاجه منتهى الانحطاط. بعد كده حصل تفاوض ان انا اسكت، وانا يمكن عملت بث مباشر واغلب الناس عرفت بالموضوع دوت اني اسكت وهم هيسكتوا، وانا رفضت. فوصلنا لمرحله تانية، مرحله التهديد. وانا هقول انا اتهددت بايه. انا اتهددت بثلاث حاجات في السريع كده. اتهددت بصديقتي نرمين حسين، وهي معتقله دلوقتي، واتقال لي بالظبط، انا هقول بالظبط وسامحوني في اللفظ اللي هقوله لان هو ده اللي اتقال لي. نرمين اتقعد معاها واتفشخت، وهتطلع تتكلم عن علاقاتك الجنسيه، وهتثبت بالدليل ان سائر ابن مش ابن هشام. كان في منتهى السفاله. مش بس نرمين، ناس من الدرجه الاولى عندك، ناس من الدرجه الاولى عندك اتجابوا، وزمانهم قاعدين معاهم دلوقتي، وزمانهم دلوقتي بيتفشخوا، ودول هيتكلموا عن عمليات مشبوهه انت قمتي بيها وتمويل. نيجي بقى عند المرحله الخطيره اللي خلتني الجا للحكومه التركيه هنا، هو ان انا اتهددت بسائر نفسه، سائر ابني اللي عمره 8 سنين انا اتهددت بيه، وده خلاني لجأت للحكومه التركيه، ورحت قابلت دكتور ياسين أقطاي، والراجل مشكورا ان قعد تقريبا 3 ساعات يسمع في الفويسات التهديدات اللي جايه لي. طبعا التهديدات دي جايه لي من شخص معلوم، شخص معلوم. هناك كان زوج واحده صديقتي، وهو شغال معاهم، يعني شغال في الجهاز معاهم. ان التهديدات طبعا. المهم السائر دكتور ياسين سمع الفويسات وشاف السكرينات وشاف الرسائل، هو اهتم جدا وارسل كل دوت لوالي اسطنبول. وكان حتى قدامي يعني انا قدامي الراجل كتر خيره اتصل بوالي اسطنبول واهتم وبعت وكل حاجه. كمان التهديدات ديت وصلت لوالي اسطنبول عن طريق منظمه ايها، وهي منظمه حقوقيه ينوت، برضو نفس الحكايه، اتخضوا جدا ان في تهديدات بتجيلي من ضابط مخابرات بطفل صغير، بابني الصغير. دي بقى المرحله كانت انتهت. التهديدات دي بالمناسبه كانت يوم 14 نوفمبر. نخش بقى على التصعيد الجديد اللي عملوه، وهو اسقاط الجنسيه عني. كاتبين كده اهوت. الاول طبعا مجلس الوزراء اجتمع، مجلس الوزراء بتاع دوله مصر اجتمع عشان يسقط الجنسيه عن غاده نجيب. دورت انا ما لقيتش حاله قبل كده، هو ما شفتش ان مجلس الوزراء اجتمع لحد عشان يسقط جنسيته. دي اول حاله سابقه، يعني حقيقي سابقه يعني ليهم، حاجه غير مسبوقه ان يعملوا كده هوت. المهم يسقط الجنسيه عن فلانه الفلانيه، وبين قوسين ورجعوا للقرار طبعا بتاع مجلس الوزراء. سوريه الجنسيه اصلا. تخيلوا ده الخطاب ده اللي مكتوب في قرار رسمي، سوريه الجنسيه اصلا، اللي هو واحد بيقول لي انت سوريه اصلا، يعني كده هو. وعلى ما يبدو ان هو تبرير للخطا الفادح والجريمه وعدم الدستوريه وبطلان اللي هم بيعملوه. هم بيدعوا اني انا اكتسبت الجنسيه من هشام لما اتجوزته، على حسب ما هم نشروا 13 مارس 1999. انا هثبت لكم حالا اني انا مصريه بالدم من الولاده، مصريه بالدم من الولاده. انا الاول والدي سوري، والدتي مصريه. والدي كان موجود في مصر من عمره 19 سنه، من قبل الوحده. جت الوحده اللي حصلت ما بين مصر وسوريا. انا والدي ماشي يا جماعه لغايه دلوقتي بحاجه معترف بيها كده، ببطاقه مكتوب عليها الجمهوريه العربيه المتحده. ما كانش فيه حاجه اسمها
بطاقه لمصر وبطاقه لسوريا، لا كانت الجمهوريه العربيه المتحده. انا والدي ماشي بيها لغايه دلوقتي. المهم نيجي بقى لوالدتي اللي هي مصريه ابا عن جد عن جد عن جد يعني. الدستور بيقول ايه؟ الدستور المصري اللي هم عاملينه ماده 6 بتقول ايه؟ بتقول ان الجنسيه المصريه حق اصيل لمن يولد لاب مصري او ام مصريه. يعني انا دي تنطبق عليا، انا مولوده لام مصريه، ومن اول لحظه انا مكتوبه مصريه، وانا لا املك اي جنسيه تانية، انا من اول لحظه مصريه. نثبت لكم بقى الحاجات دي، معلش انا عايزه الموبايل نثبت لكم الحاجات ديت اها. بس يا جماعه منظر الورقه دي انا غاده محمد نجيب، مدرسه مصر الجديده الثانويه العامه. يعني دي شهاده الثانويه العامه مختومه بالاختام ديت اهو. نقلبها ها، ادي الختم، ادي غاده محمد نجيب شيخ جميل اسمي. بصوا يا جماعه مواليد ايه؟ شبرا، انا مواليد شبرا. فين الجنسيه يا يوسف؟ اهي الجنسيه، جنسيه مصريه، جنسيته مصريه، اللي هو انا مش حد تاني. ها يا جماعه، ها دي الحاجه اللي هي بصوا مش مستحيل تتزور. ننزل تحت شويه، ها دي اسمها امتحان لحظه شهاده اتمام الدراسه بمرحله التعليم الاساسي سنه ايه؟ 87 اهيت. وهبقى اوريكم برضو الجنسيه مكتوب ايه. ها دي شهاده، معلش اوريكم. نيجي بقى كده الاسم غاده محمد نجيب شيخ جميل اللي هو انا. ها فين اهي جنسيه الطالب مصريه. يا ريت يا جماعه مواليد شبرا، جنسيه الطالب مصريه مواليد شبرا. ها دي اهي غاده اهو، جنسيه الطالب مصريه شبرا. بصوا المنظر، دي باي حال من الاحوال دي مزوره، الورقه دي بالقضم دوت مصوره دي. ها طبعا كنت عيله لا اتجوزت هشام ولا شفت هشام ولا لسه كان نعرف يعني ان احنا هنتقابل. دي بتاعت الجامعه، وزاره التعليم العالي مكتب التنسيق بالجامعات والمعاهد سنه 90. غاده محمد نجيب مواليد ايه؟ محل الميلاد شبرا، الجنسيه مصريه اهو دي اهو. انا جايبه لكم ورق قديم ولا الكتروني ولا ما الكترونيش عشان ما حدش يقول دي بتاعت الجامعه بس. يعني ايه للاسف مش مكتوب فيها الجنسيه ايه. نيجي بقى هم بيقولوا ان انا اتجوزت هشام سنه 13 مارس 1999 ماشي. دي شهاده محمد ابني الكبير، بصوا اهي اهو الختم. نيجي بس بقى ايه، محمد هشام عبد الله، الاب هشام عبد الله، الام غاده محمد نجيب مصريه، والاب اهو ممثل مصري. نيجي بقى لميلاد محمد ابني، مواليد ابني 31/7/1998. يعني انا على حسب روايه النظام المصري خلفت محمد ابني قبل ما اتجوز هشام بسنه. محمد ابني اللي انا اهو الام مصريه سنه 98 مصريه قبل حسب روايتهم اللي هم بيقولوا. انا بالمناسبه متجوزه هشام تقريبا 95. يعني دي تقريبا الحاجات اللي انا يعني كنت عرضتها في البث اللي فات لحد هنا اهوت. وفجاه طبعا هم اتجننوا وجالهم هبل وجري ريبورتات واتعمل حقوق ملكيه. نظام جبان، انتوا متخيلين النظام؟ انا وريتكم والورق ومنقيه ورق قديم. طبعا الناس عارفين انا وهشام خرجنا ازاي، يعني اغلب الناس عارفين ان احنا خروجنا كان زي ما تقولوا كده في يوم وليله. يعني عارف اللي هو إيه يعني جري. يعني انا لدرجه اني انا ما خرجتش بكل ولادي، انا عندي 4. خرجنا بالصغيرين ببنتي وابني الصغير، وسيبنا الاثنين الكبار. فيعني انا مش جايبه ورق، انا بالصدفه والدتي
كانت جايه لي زياره يعني السنه اللي فاتت، وقلت لها جيبي لي الورق اللي عندك، لو عندك ورق ليا جيبيهولي. فهي طبعا يا حبيبتي محتفظه بشهادات ميلادنا وشهادات الدراسه يعني الحاجات ديت يعني، فجايبه لي شهادات الدراسه يعني. فده ادي الدوله يا جماعه، الدوله الكذابه، الدوله اللي بتدعي ان انا اكتسبت الجنسيه بالزواج من هشام. الكلام ده مش حقيقي خالص. انا زي ما وريتكم مصريه بالدم من الولاده، من اول ما اتولدت، ووريتكم الشهادات ازاي مكتوبه مصريه. نيجي بقى للجزء الثاني اللي هو القرار نفسه، القرار الوزاري اللي استند لقانون هم عاملينه طبخينه. حتى القانون اللي طبخينه ما ينطبقش عليا يعني انتوا باطل من كل ناحيه. يعني انا مصريه الام وجنسيه وبالمولد وبالدم، ومن ساعه ما اتولدت مصريه، وهم يقول لك اكتسبت الجنسيه من جوزها. يلا بيقول لك الاقامه في الخارج اقامه عاديه. طب اقامه عاديه كده، رجعت للقانون اشوف ايه موضوع الاقامه العاديه. يعني كل واحد عايش بره هتسقطوا عنه الجنسيه؟ لا، طلع بقى ليها شروط. الموضوع مش اقامه عاديه ووقفوا، لا، القانون قال لك اقامه عاديه واشتغل مع منظمه حكوميه. انا ما بشتغلش مع منظمه حكوميه، مع منظمه حكوميه لدوله مصر بينها وبين مصر حرب. انا ما بشتغلش لا منظمه حكوميه ولا غير حكوميه، انا ست بيت، انا قاعده بربي عيالي في البيت. النقطه الثانيه اقامه في الخارج عاديه وانضمت لمنظمه اجنبيه من اغراضها ايه قالت اللي هو تقويض الدوله او تقويض العمل الدوله بالقوه. قوه يعني حد ممكن تطلعوا لنا اثباتات بالكلام ده؟ ممكن تطلعوا انتوا دوله المفروض دوله يا جماعه، طلعتوا قرار وزاري او قرار من مجلس الوزراء على الاقل تثبتوا الكلام دوت. ايه هي المنظمه الاجنبيه اللي انا انضمت ليها؟ يعني ايه هي؟ طب ايه هو نوع القوه اللي انا ممكن استخدمه؟ ست في سني وعندها 4 ولاد وزوجه، يعني ايه القوه اللي هتستخدمها؟ يعني مفيش. نيجي بقى للحكم. هما بيقولوا اني انا عشان قاعده في الخارج، وعشان كمان عليا حكم نهائي بحاجه تضر امن مصر. ايه الحكم بقى؟ الحكم ده مش نهائي، الحكم ده غيابي. انا ما حضرتش، انا ما عنديش محامي في مصر يحضر عني، وما كنتش عامله توكيل لحد في مصر يحضر عني. فالحكم نهائي مش نهائي. يعني ايه؟ انا ما نلتش حقي الطبيعي زي اي بني ادم في الدنيا ان هو يدافع عن نفسه. واصلا القضيه في شنك. يعني انا مش محتاجه اقول للناس ما شاء الله على القضايا المسيسه يعني، والاحكام المسيسه قصدي في مصر. يكفي ان احنا عندنا راجل كفيف ربنا يفك حبسه اتحاكم واتحبس بتهمه ان هو كان بيدرب الناس على القنص. انتوا متخيلين؟ احنا عندنا قضاء بيحاكم الاطفال في قضايا ارهاب. احنا عندنا قضاء بيحاكم ناس مسنه وكبيره في السن بتهمه قطع طريق. يعني احنا ما عندناش قضاء. فدي الاحكام المسيسه، ده الحكم بقى اللي هم مستندين اليه. ودي حاجه انا حتى ما اعرفش عنها حاجه. يعني القضيه نفسها انا ما اعرفش عنها حاجه. بيقولوا حاجه اسمها المجلس المصري للتغيير. رحت ادور ايه المجلس المصري للتغيير اللي انا متهميني بيه. انا اول مره اسمع. طلع مجموعه من الناس يا عيني هفهم عقلهم، اتجننوا وقالوا هنخوض الانتخابات الرئاسيه قدام السيسي 2018. يعني حتى ما فيش قوه، ما فيش مظاهرات، ما فيش مش عارفه ايه، وتقدروا ترجعوا تدوروا على المجلس. مجموعه من الشباب ومجموعه من الناس قالوا هنخوض الانتخابات ومش عارفه ايه والكلام دوت، سواء بقى ناس من مصر وناس من بره، واتقبض على الناس اللي من مصر لمجرد ان هم اتجننوا. يا جماعه اتجننوا وعملوا جريمه. هيقفوا قدام السيسي في الانتخابات، هيرشحوا واحد في الانتخابات. طبعا ما تمتش يعني، واحنا يعني اصلا انا مش مؤمنه بالانتخابات، انتخابات كلها مزوره. انا تقريبا يعني خلصت، يعني وريتكم اللي ما يثبت ان انا ما اتجنستش بالزواج، انما انا جنسيتي المصريه بالدم وبالام وبالمولد ومن ساعه ما اتولدت.
بس في والله نقطة كمان، حتى لو فرضنا ان انا كدابة، انا كدابة وكأنكم ما شفتوش الشهادات ديت، انتوا عارفين ان مش من حقهم اصلا حتى لو انا مكتسبة الجنسية بالزواج ان انا يسقطوها عني الا خلال 5 سنين من اكتسابي. هم بيقولوا ان انا اكتسبتها سنة 99 لما اتجوزت هشام، طبعا انا متجوزة هشام قبل كده. يعني انت كان قدامك لحد 2005، ده اللي كنت تقدر عليه 2005 تقدر، يعني بناء على القانون اللي انتوا عاملينه اللي انتوا مفصلينه، اني انا لو ارتكبت جنايه او عملت مش عارفه ايه او عملت ايه خلال ال5 سنين من اكتسابي للجنسيه، وهم بيقولوا مكتسبه سنه 1999، يعني في 5 سنين. احنا السنه احنا النهارده احنا 2020 يعني حتى لو انا كدابه هم مش من حقهم يسقطوا. انا بس حبيت اظهر ليكم ان دوله زي مصر كدابه، دوله اجتمعت ولفقت عشان واحده ست، عشان يسقطوا الجنسيه عن واحده ست. انا اسفه للاطاله ومتشكره لسعه الصدر واتمنى انكم تشيروا الفيديو دوت في كل مكان عشان تثبتوا ان النظام المصري نظام كذاب وفاشل، حتى في الكذب فاشل. شكرا.